واخر اتصال هسه فاتكم قبل شوية مع السيد مقتدى الصدر، بارك للاعبين، وايضا اللاعبين طلبوا يشوفوه. طبعا مو احنا، انا قلت له سيد، قلت له بس يسمعون ترى يطلبون مقابله، قال لي ما يخالف، وهسه راح اديهم باي راح وقت. يتم التنسيق بذهاب الوفد الى المنزل. هسه دا انسق ويا الاخ احمد المطيري ان شاء الله، لان احنا تعرف عندنا التزام احتفالية سياسيين والقوى المسؤولين وكل الشخصيات المهمة بالبلد دا تطلب اللقاء. بس تعرف الامانة اللاعبين فرحوا من سمعوا السيد مقتدى مبارك لهم هسه، وهم طلبوا، قالوا سيد نريد نشوفك، يعني حرجوه على الجو انه نريد نشوفك، لان قالوا له شوفتك يعني هم من التكريم، يحبونه يعني. تقريبا وقت الزيارة راح تكون اي وقت؟ والله ما اعرف، هسه راح احدد مع اعتقد مدير المكتب احمد المطيري، راح انسق وياه هسه شلون ناخذ، لان تعرف يعني عندنا ترتيبات. نجح للعراق وضيع.